L'équipe type. L'équipe type. مجموعة باش تختار لنا كمال التشكيلة التاريخية للترجي، باش تحط انت روحك في الوسط وتعمل معك 10 دايرين بيك. اي. شكون نبداو في ال cage؟ جون جاك تيزي. على اليمين. على اليمين طارق ثابت. على اليسار كليتو. في l'axe بدرة والجعايدي. انت وشكون معاك في الوسط؟ انا وجوهر المناري واسكندر سويح قدامنا. باهي، قدام بثلاثة باش تلعبوا؟ بثلاثة. على اليمين. على اليمين مراد المالكي. على اليسار. على اليسار شكون على اليسار؟ باهي، حط لي قلب الهجوم حتى نرجعوا على اليسار. مايكل. على اليسار. برشا ملاعبية على اليسار ولا برشا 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 برشا. نجم نقول لك ينجم يكون عصام جمعة peut-être. تو قلت لي احسن تاريخ في تاريخ تونس طارق ذياب، ما حطيتوش في التشكيلة التاريخية. طارق انا لعب معايا، ما لعبش معايا طارق، تلعب في التاريخ، نحكي في تاريخ انا، قلت لي انت احسن لاعب في تاريخ الترجي. لا اي، قلت لك احسن لاعبيه تو في تاريخ الترجي. ما قلتليش احسن.